السلام عليكم. قانون تمويل العجز المالي الذي صوت عليه البرلمان يتضمن ما يلي: رواتب الموظفين والمتقاعدين وشبكة الحماية الاجتماعية، والمعالجات للمحاضرين والأطباء وذوي المهن الصحية والأجراء اليوميين والعقود. 400 مليار دينار لتنفيذ ميناء الفاو الكبير ومستحقات الفلاحين، ومخصصات الأدوية والبطاقة التموينية ومكافحة الوباء. تخصيصات المحافظات كافة مع إعادة تخصيص المبالغ للمحافظات التي لم يتم صرفها، ورواتب ذوي الإعاقة والمعينين، وتسديد الديون المتعلقة على شركات الهاتف النقال وشركات الإنترنت. أتمت أجراءات الجمركية وإلغاء الإعفاءات والاستثناءات للدولة والمؤسسات. تحيات كادر قناة نيوز الآن لكم. أرجو الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس.